كيف شكلنا بيب؟ شكلنا ولا الاشكال الخرائيه، يعني عن جد رائعة رائعة الاشكال. شم ريحه كبريت ولا بس انا؟ بلا شم ريحه دبان مقلي. والله ما في شيء اسمه دبان مقلي. يعني هيدا مثل كانه دبانه محروقة. على فكرة انا كثير مشوبه. هو شو؟ غطس راسي بسرعة بالمي بس وجهي. بيب انزل. ما لابسه شو اسمه. okay قد ايه بتضحك اذا قلبتي. طب ايه شو بدنا نعمل؟ okay نقدم الفيديو هلا. واحد اثنين، بدك تحكي معي تيم حكيم welcome back to another video. واحد اثنين ثلاثة. تيم حكيم welcome back to another video. What the fuck؟ لا ضحكتي. Because you're so cute, my baby. بقوم بنط هلا والله. Guys نحن هلا على البحر، بس اللي قررنا نعمله انه نعمل اليوغا challenge، اللي هي انه بنشوف بوزات لاثنين عم يعملوا pose معين من يوغا، ونحن بنجرب نقلده هيدا ال pose وبنشوف اذا بيزبط معنا. الشغلة الوحيدة اللي بعرفها انه ديانا عندها ميزانية موازنه كثير قوية، فأكيد أكيد أكيد رح تقدر تساعدني بهدول البوزات. والشيء اللي أكيد أنا منه إنه أنا ما عندي balance بالمرة. okay يعني عن جد أنا ما عندي balance، أنا كثير بفقد ال balance، يعني بكون عم بعمل هيك فجأة بقلب هيك. هلا رح ننتقل من هيدا المحل اللي نحن هلا منه، قاعدين على مثل كان قاعدين على مثل كنباية لحتى نروح ونكفي تصوير بهونيك على ال front. okay خليني افرجيكم شو في قدامنا. في هون هيدي ال tripod، في هون ناس فيها تقعد، وهون في ال pool، هون كمان في ناس فيها تقعد، بس ما في حدا. بلا لكم هيدا ماهر هونيك لبس البنة، هيدا خيي. اهلان. بحبه انا لماهر خلص. يمكن نضطر نعلي صوتنا يعني هالقد هيك لحتى يسمعونا مشان الموجات. So ال area of practice حتكون، بس لازم تجلسيها بعد شوي هيك. لوين؟ no انا بدي اياها تبين ال pool. So it's gonna be half and half، بس it's okay. Go check قد ايه the area of practice is gonna be. شوفي لي وين اجري هلا. ما فيني ارجع. حنبلش هلا guys باول pose. اول pose صار عندكم على الشاشة. ديانا انت شوفي من عندك من هون، انت بدك تكوني هيدا لانه انا اللي فوق، انا طايره. بس start it off من here، من هون اجريكي ولتحت. انا بدي طب لانه لهوني، انا بدي طب لانه لهوني. شو قوية. لا بعد نزلي لورا. لوين؟ ايه هيك. لا like bend bend on your knees. ايه بالضبط، بالضبط perfect. ماهر تعال ساعدني. اجري هون بدهم يكون، تعال تعال ساعدني. انا بس انا بدي اشوف كيف عم تقلبي. تعي تعي انزلي، بدي اشوف كيف عم تقلبي. هلا بتشوفي على الكاميرا. بس خد ايدي هيك. okay رح انزل handstand. okay اعطيني هون. قطع ايديك. شو صعبة؟ بنزلك؟ لا. You're doing it, yeah. Oh my God بحر، زيح زيح زيح. زيحي شوي على اليمين، ميلي حالك شوي على اليمين. شو يعني يمين؟ ورا. هيك يمين؟ لهون لعندي. ورا رح ساعدك شوي، خلي ايديك على ال sweet spot. خلي ايديك على ال sweet spot. يلا. يلا. لا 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 لا. بس we actually did it، يعني for a good 10 seconds عملناها. حطي كفي، هاي أول وحدة ما قلتي لي ما رح تعملها، الثانية كثير سهلة وحلوة. فرجيني يا رجال أتأكد. نورا غيره هيدا. Please. غيره. أنت احمل لي إجري بالهوا بسرعة. لا إله إلا الله. بعد بعد بعد. نورا خليها تحط الكعبة على الأرض. هيدا عن جد صعبة. لا تقدر تحمل. ايه حطي هيك خليني البس انا واحملك. ايه شو رايك انا بساعدها بهيدا ال pose لانه extreme عن جد. هالطريقة مجربة، يعني انت مجربة قبل بمرة؟ على وشك الاتمام تبع ال pose الثاني. صعب والله يا ديانا، مبين انه صعب. لحظة خليني اشوف لك اذا لقيت. Perfect. تعي ديانا. من اي ميل بساعدك انا؟ انا هيك رح اطلع. Okay. انت بتاخذي لي اجري. wow. ايوه يلا لحظة. شو هديتك؟ فلتت؟ فلتي هلا. بس زبطت بسرعة. I just needed the balance. ما قدرتي تهدي؟ لحالي لا. بتقدري ولا ما بتقدري؟ I think so، ما بعرف. شو؟ بدك نرجع نجربها؟ بلا ما انا هديك. ما بعرف. عندي هي زيتها. يلا. تتذكر وقت we were shooting أول مرة you got this camera؟ بس انت بدك تشغليني وانا برجع بهدي. ايه ايه. عليها بعد شوي. لا لا لورا كثير، مش لورا كثير. حفلتك. فلتت. High five. في like 3 4 seconds قعدت فوق. رح ننتقل هلا لثالث pose. ثالث pose super سهل. مش pose، position. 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 تمام؟ تمام. فرجينا. بدك تطلعي بالمقلوب بس. هون بدك تمسكي لها ايديها هيك من ورا انت. لا لا ايه. ايه من ورا. 100%. واجر لفوق، اجر لتحت. ايوه ها هلا فهمت عليك. That's it. خليك شوي. بينعاد لانه هين وزبط بس معك. طلعتي. بس يعني انا شو لازم اسوي؟ اعطيني طريقه، طريقه، خطوات، طريقه. ايديك هيك لورا. That's it. علي شوي اجريكي. زلي زلي زلي. زقيني انت، you're not. لك ما انا عم نزلك لقلقتك. ايه مد ايديك لورا. اجر لفوق، اجر لفوق. خليك يلا شوي، you can do. خليك شوي. لحظة لحظة، بدي امسك اجري لازم. امسكي اجرك. لحظة. فكرت حالي نزلت من فوق. جوتشي. بس زبطت عن جد. قلت لك انا بهديك، ما بتسألي فيني. صح ولا انا بدي اسعد على الاخر. مين؟ Okay. لحظة، ايه بالضبط. Wait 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 wait، خليك. ما تضحكي. نزليها، نزليها نورا، شدي حالك لفوق على الاخر، تيزك يعني انت بدك تكوني هيك 90 degrees. انت هيك جالسه واجريك لفوق. انا 90 degrees. يلا حطي حطي. ايه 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 جلسي جلسي. لوين؟ خلص I think it's good. ما حتقدر. No، بس عن جد this is the fourth. لا هيدا زبط هيدا؟ ايه. هلا بتشوفوا على الكاميرا ماهر عم بشك بقدراتنا. اعطيني اعطيني ايديك. من تحت من تحت من تحت. ايه. خليكي انت موطيه ديان. هيك هيك صح، هاي هي. خليكم شوي مثل ما انت، امسكي لها ايديها. ايه ما فيني اشتغل بقى. هيك بينمسكوا هيك هيك هيك، بس اصابع نورا، بس خلص اصابع. بجد. خليكي. Oh perfecto. هيك ماهر. Stay. طلع كيف بايد وحده. Oh my God، اطلع بقى بايد وحده. بعد واحد. رجليكي على كتافها. ايدك. نورا اعملي flex كمان. نزلي ال hip، نزلي ال hip لتحت. خليكي شوي. جوتشي. يلا جاهزة؟ مستحيل نقدر نهدي بعد هيك. خلص رمي اصابعك على الاخر. انا بدي اعلم معك تعلم. جلسة. That's it. يي بس زبطت. شد. اي اي. هاي اجر هون. Okay هيك بالضبط. وهاي وايدينا لتحت. Okay. ايه انا شديني لإلي جلسة اجرك. جلسة. ايه جلسة على الاخر. عيب. بس اخر واحد guys رح يكون خرافي عن جد. اذا بتشوفوه ماهر، تعال وقول لي قد ايه بتحس percentage انه انا رح اعمله لهيدا ال pose. Baby من وين جبتيه؟ بدك تعرفي كأنه صفر baby، صفر. صفر؟ صفر. ما اجريك لفوق عندي هون، هيدي قربي هون. هدي لي هذا شوي. Okay بالاول رح يكون هيك وهيدي فلتيها. نورا بالعكس بالعكس بالعكس، ما بيأثر. زبطت؟ زبطت. قومي man، نحن كثير قوية. 10 بوزات guys، 10 بوزات من اصل 10 بوزات. ما بعرف قد ايه ممكن تخيلوا نحن منيح وعنا balance وعنا يوغا background كثير حلو. عن جد صار وقت ننزل بال pool هلا، لانه نحن كنا بعدنا واصلين بعد الساعة تقريبا شي 11 الصبح. لازم ننزل بال pool هلا لانه كثير شوب و طقس كثير شوب. Guys، انا اكيد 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 بشوفكم بفيديو جديد. Thank you so much for watching and thank you so much for being here. I love you guys. Bye bye. دي دي say bye. Say bye. Bye. Love you. ماهر. Guys، عبالي اعمل مقلب بماهر شي نهار، فاذا عندكم اي افكار كمان مشان مقلب بماهر اكتبوا لي اياهم تحت بالتعليقات. ما تنسوا تشتركوا بالقناه، تعملوا like للفيديو. Thank you.